اهلا بيكم حبايب ميدليرن. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد. بنكمل هنا في اسئله الاملي examination Egyptian medical licensing exam. 24-year-old patient came للاوتبيشنت clinic with 6-week history of fever وبلادي diarrhea وweight loss. يعني عيان جه عنده 24 سنه بفيفر وبلادي diarrhea وweight loss. On examination he is clinically anemic and has aphthous ulcer. الكومباينيشن ده الحقيقه على بعضه في الماوس aphthous ده يمشي قوي مع احتمالات كرونز ديزيز. لما يقول في مايل تندرنس في الابدومين ده برضه تيبيكال معاه، لان بيبقى في ترانسميورال انفلاميشن في الانتستين مع شويه مع البالبيشن يشعر العيان ببين، فيبقى في مايل تندرنس في الابدومين. لكن الشكل ده في الايج ده 24 سنه فيفر بلادي دايريا ويت لوس مع افتس ألسر، ده كل ده يوجهنا وشويه تندرز في الابدوين تمشي مع احتمالات انفلاماتري باول ديزيز بالذات الكرونز ديزيز. هنا سيجمويدوسكوبي شوز ترانسميورال انفلاميشن، لسه بنقول بيبقى كل اللايرز بتاع الانتستين غير الالسراتيف كولايتس يبقى بس ايه سوبرفيشال على الميكوزا، لا ده ترانسميورال كل اللايرز. النون كازياتنج جرانيولوماس في الكولون والريكتم عشان يفرقها عن التي بي اللي هي بتبقى كازياتنج. What is the most likely diagnosis؟ زي ما شايفين الأعراض دي typical تمشي مع إيه احتمالات الكرونز ديزيز، فيفر بلادي دايريا ويت لوس وأفسس ألسر تندرنس في الابدومين ترانسميورال انفلاميشن. كل دي ناقص ايه عشان يقول لي دي ايه كرونز ديزيز، ودي افسس ألسر في حاله كرونز ديزيز، وصور لبعض الاكسترا ايه انتستينال مانيفستيشنز بتاعته من الامراض اللي ممكن يعمل ايه اريثيما نودوزا، ياثر على العين، ياثر على الليفر، ياثر يعني تيشوز كتيره جدا، واكسترا انتستينال مانيفستيشنز ار ريلاتيفلي ايه كومن ممكن تحصل في الانفلاماتري باول ديزيز بالذات الكرونز ديزيز. وفيستولاز اشهر حاجه ايه معاه بتفرقوا بينه وبين الالسراتيف لانه ترانسميولر واخد اللاير كلها اللايرز بتاع الانتستين، فممكن يحصل ايه فيستولا. الالسراتيف تبقى سوبرفيشال ما يحصلش معاها فيستولا. فالصفات دي اللي شفناها مع بعضينا اللي هي الفيفر والبلادي دايريا وويت لوس وتندرنس في الابدومين وافسس ألسر تمشي مع الايه كرونز ديزيز زي ما شفنا. هنا حالة the mother of 4-year-old son is concerned that he only seems to like to play with his toy train. يعني مش عاوز يلعب مع حد، عاوز يبقى لوحده في حاله ويلعب بايه بالترين بتاعه بس، ملوش دخل باي اطفال تانية ولا اي حد. In his nursery he plays with the toys but not with other children. مش عاوز يلعب مع العيال التانية ومنعزل لوحده. دي typically اول ما الاقي الطفل المنعزل لوحده في حاله ده افكر في الاوتيزم والاوتيستيك disorders. His behavior can be very difficult to manage at times. كتير احيانا بيبقوا كده. He does not say any words whereas وده مشكلة عندهم الverbal communication بيبقى ضعيف جدا. His behavior can be very difficult to manage at times and he does not say any words whereas his classmate children are speaking in sentences. يعني هو ما فيش verbal communication والعيال اللي حواليه بيتكلموا بجمل كمان. On examination you noticed he does not make eye contact، ما بيعملش eye contact with you and pushes his toy train back and forth on the floor. منعزل في حاله، ما فيش eye contact، no verbal communication خالص او ضعيف، وفي عزله مع ذاته يعني. The rest of his examination is normal. What is the most likely diagnosis؟ ده هنا هو حاطط تيك سندروم ديفلوبمنتال ديلي. طبعا دي مش تيك اللي هي ايه يقعد مثلا يغمز او يعمل بلسانه كده، دي تيبيكال ومش اتنشن ديفيسيت هايبر اكتيف اللي هو الواد المتعفرط اللي بيتنطط ده ومش مركز في اي حاجه، وما هياش هيرنج بروبلم. ده عنده انعزاليه لوحده. دي تيبيكال حاله اوتيزم سبيكترم ايه ديس اوردرز، اللي هي بيبقى الطفل ايه مشكله في الكوميونيكيشن والبيهيفير وعايز ايه منعزل in his own world لوحده، كما ايه يوز اوف ذا ايمن lack of verbal communication وسكيلز، وعايش في عالمه ايه الخاص اوتيزم.
48 years old smoker who was diagnosed with COPD 10 سنين 10 years ago يعني is experiencing shortness of breath and a productive cough with purulent sputum. يعني هو جاله acute exacerbation على chronic obstructive pulmonary disease وفي dyspnea productive cough وpurulent sputum. ومعروف ان احنا حتى بندي علاج في الحالة دي من غير ما نستنى investigations ولا غيره، لان هنا الاكيوت exacerbation the earlier you treat it the better the outcome. نكمل بقى. These episodes have become more frequent within the last few years. What is the best management? If the chest x-ray shows a pneumothorax with حوالي 2.5 سنتيمتر rim of air and no mediastinal shift. يعني لقينا كمان نيوموثوركس في الاكس راي زي الاشعه دي، حاله سي بي او دي كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز ولو فلات دايفراجما ايه، ومعاه نيوموثوركس جيت بلاك ابيرنس، قارنوه بالحته دي. هنا اهو تشوف جيت بلاك ازاي، ده نيوموثوركس وفاعس اللنج، ده الايدج بتاع اللنج اهو، ادي اللنج اهي وده الايدج ايه بتاعها اللاين ده. فهنا سي او بي دي فعلا حاله اللو فلات دايفراجم واضحه، والايه النيوموثوركس كمان موجود. فده افضل حاجه ليها الحقيقه، لازم انا اساعده على التنفس الطبيعي ان انا اعمل انتركوستال ايه درين للاير ده، وهو ده الافضل حاجه انسيرشن اوف انتركوستال درين عشان ادرين الاير اللي في النيوموثوركس ده واسمح للاكسبانشن بتاع اللنج يبقى ايه افضل بكثير. عندي هنا 26 years old female patient presented with incidental finding of liver mass. يعني بالصدفة وسط التحليلات لقينا ايه liver mass on CT scan وشكينا في احتمالات هيمانجيوما. كل الصفات بتقول ايه هيمانجيوما. هنا نعمل لها ايه؟ الحقيقه هو حاطط كذا حاجه، لوبكتومي وانجكشن سكليروثيرابي اوبزرفيشن وراديو فريكوانسي ابليجن. المفروض يعني تبقى، شوفوا يا جماعه الهيمانجيوماس في الليفر عامه من الحاجات الفاسكولار قوي، وانك تقرب لها عامه كجراحه عمليه في غايه الخطوره، ليها انديكيشنز معينه. فلو هي حاله معتدله كده ايه observation is the best، وهو ده الاجابه اللي مختارها. بس احنا بنضيف عليها ايه؟ ان الاوبزرفيشن دي حاله ايه هيمانجيوما دي كانت indications for surgical resection نبقى عارفينها. يعني احنا اساسا من observe، لكن امتى افكر اعمل سيرجري لليفر هيمانجيوما؟ لو في progressive abdominal pain in combination with size اكتر من 5 سنتيمتر، دي كانت 2.5، عشان كده هو قايل 2.5، فمعناها ايه في الرينج ايه الاقل. فانت عايز حاجتين عشان نفكر نشيل الهيمانجيوما، progressive abdominal pain plus size اكتر من 5 سم. فدي لا فيها progressive abdominal pain دي اكتشفت بالصدفه، والسايز 2.5 بس. Observation is justified in patients with minimal or no symptoms even in patients with giant hemangiomas. يعني كمان ده بيجيبها لك من الاخر، لو هي جاينت هيمانجيوما كمان هسيبها طالما ما فيش سيمبتومز. طالما قال انسيدنتال، معذره هو ما كتبش حجمها 2.5 لكن قايل انسيدنتال، يعني بالصدفه اكتشفت، ما فيش شك وما فيش كومبلين، وبالتالي الاوبزرفيشن هو البيست ايه اوبشن زي ما احنا شايفين اهو. اوبزرفيشن مقبول ليهم طالما مينيمال سيمبتومز او حتى لو جاينت هيمانجيوما، لان الاقتراب منها مخيف فيري فاسكولار، وممكن ايه يحصل بليدنج لا يمكن ايقافه، يبقى صعب جدا. السؤال القادم which of the following is most likely mechanism of septic abortion following an induced abortion؟ يعني بعد induced abortion حصل septic abortion، ايه الميكانيزم بعد abortion ويحصل infection؟ غالبا دي ascending infection، دي basics بتاع الباثولوجي عندنا. بعد الابورشن يحصل ايه ascending infection كده اهوت، وتبص تلاقي ايه حصل ايه septic ايه infection بعدها في اليوترس. فهو هنا السؤال ايه الموست لايكلي ميكانيزم اوف سيبتيك ابورشن بعد محاوله انديوسد ابورشن ويبقى يتقلب سيبتيك، ان يحصل ايه اورجانيزم يدخل من بره كده يطلع على فوق يعمل ايه انفكشن وتقلب بسيبتيك ابورشن which is a very dangerous situation. فهنا ننتقل بعد كده للاسئله القادمه باذن الله. شكرا.